أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حديبية، وسأذكر اليوم مزيدا من تفاصيله. لقد تم تكليف الصحابة بالحراسة والمناوبة في هذه المناسبة، وقد ورد في هذا السياق أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان قد أمر الصحابة بالحراسة بالليل، فكان 3 رجال يتناوبون الحراسة يوميا، وهم أوس بن خولي وعباد بن بشر ومحمد بن مسلمة رضي الله عنهم. كان محمد بن مسلمة على حرس رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة من الليالي، وبعثت قريش ليلا 50 رجلا عليهم مكرز بن حفص، وأمروهم أن يطوفوا بالنبي صلى الله عليه وسلم رجاء أن يصيبوا منهم أحدا أو يصيبوا منهم غرة. فأخذهم محمد بن مسلمة فجاء بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأفلت مكرز، فخبر أصحابه وظهر قول النبي صلى الله عليه وسلم كما تقدم ذكره في الخطبة الماضية أنه رجل غادر. وقد ورد أنه كان رجال من المسلمين قد دخلوا مكة بإذن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم كرز بن جابر الفهري، وعبد الله بن سهيل، وعبد الله بن حذافة السهمي، وأبو الروم بن عمير العبدري، وعياش بن أبي ربيعة، وهشام بن العاص، وأبو حاطب بن عمرو، وعمير بن وهب، وحاطب بن أبي بلتعة، وعبد الله بن أبي أمية. وقيل أنهم دخلوا مكة في أمان عثمان، وقيل سرا، فهناك روايات متعددة. فعلم بهم فأخذوا، وبلغ قريشا حبس أصحابهم الذين أمسكهم محمد بن مسلمة. فجاء جمع من قريش إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه حتى تراموا بالنبل والحجارة، وأسر المسلمون من المشركين 12 فارسا آخرين، وقتل من المسلمين ابن زنيم حيث رماه المشركون فقتلوه. وعند ذلك بعثت قريش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم جمعا آخرين، منهم سهيل بن عمرو، فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم من بعيد قال لأصحابه: سهل أمركم بسهيل. فقال سهيل: يا محمد صلى الله عليه وسلم، إن الذي كان من حبس أصحابك أي عثمان والعشرة رجال
وما كان من قتال من قاتلك لم يكن من رأي ذوي رأينا، بل كنا كارهين له حين بلغنا ولم نعلم به، وكان من سفهائنا، فابعث إلينا بأصحابنا الذين أسرت أولا وثانيا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني غير مرسلهم حتى ترسلوا أصحابي. فقالوا: نفعل. فبعثت قريش بمن كان عندهم وهو عثمان والعشرة رجال، فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابهم. وكما ذكر قبل قليل وأخبرت عنه في الخطبة السابقة أيضا، أن الكفار كانوا قد أخذوا عثمان، وعندما وصلت هذه الأخبار إلى النبي صلى الله عليه وسلم أخذ من الصحابة بيعة وعهدا يعرف ببيعة الرضوان. وعندما علمت قريش بتفاصيل هذه البيعة التي تمت في الحديبية خافوا خوفا شديدا، فقد علموا أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ من المسلمين عهدا وبيعة بهذا الشكل. وأشار أهل الرأي بالصلح على أن يرجع صلى الله عليه وسلم ويعود من قابل، فيقيم 3 معه سلاح الراكب، أي السيوف في أغمادها والأقواس فحسب، ولا يكون شيء آخر غيرها. فبعثوا سهيل بن عمرو ثانيا، ومعه مكرز بن حفص وحويطب بن عبد العزى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصالحوه على أن يرجع في عامه هذا، لئلا تتحدث العرب بأنه دخل مكة عنوة ورغم أنف قريش، وأنه يعود للعمرة من عام قابل. فأتاه سهيل بن عمرو، فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم مقبلا قال: أرادت قريش الصلح حيث بعثوا هذا الرجل مرة أخرى. لقد كتب ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه كما يلي عن هذا الصلح الذي تم في الحديبية: لما جاء سهيل بن عمرو النبي صلى الله عليه وسلم قال عندما رآه: إنه سهيل، قد سهل لكم من أمركم إن شاء الله. وعندما وصل سهيل قال: لنترك النقاش الطويل، فهاتي فاكتب بيننا وبينكم كتابا فإننا مستعدون. قال له النبي صلى الله عليه وسلم إنه على استعداد لذلك أيضا، واستدعى سكرتيره أي عليا ليكون ناسخ المعاهدة. وبما أن النقاش قد تم حول شروط المعاهدة، أما بقية التفاصيل فكان الاتفاق عليها سيتم أثناء الكتابة. لذلك عندما وصل عليه بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يملي شروط المعاهدة عليه، وقال له أن يكتب: بسم الله الرحمن الرحيم. كان سهيل مستعدا للصلح، لكنه كان حريصا أيضا على حماية حقوق قريش وإكرام أهل مكة، لأجل ذلك اعترض على الفور قائلا: أما الرحمن فوالله ما ندري ما هو، ولكن اكتب كما عهد العرب باسمك اللهم، أي لا تكتب بسم الله الرحمن الرحيم، وبدلا من ذلك اكتب باسمك اللهم. ومن الجانب الآخر كانت مسألة الكرامة القومية والغيرة الدينية فقد انتفضوا فورا عند هذا التغيير، وقالوا سنكتب بسم الله الرحمن الرحيم حتما، لكن النبي صلى الله عليه وسلم أسكتهم بقوله: لا بأس، يمكن أن تكتبوا كما يقول سهيل. فكتب باسمك اللهم.
ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اكتب أن هذا ما قضى عليه محمد رسول الله. فأوقفه سهيل مرة أخرى قائلا: لن نسمح لك بكتابة كلمة رسول الله، إذ لو قبلنا بأنك رسول الله لانحسمت القضية كلها، وما كان لنا حق في منعك ومواجهتك. لذا يجب أن يكتب بحسب الأسلوب السائد عندنا أن محمدا بن عبد الله أبرم هذا العقد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنني رسول الله سواء قبلتم أو لم تقبلوا، لكن لما كنت في الوقت نفسه محمد بن عبد الله أيضا، لذا أسلم بهذه العبارة: فاكتب أن محمد بن عبد الله أبرم هذا الميثاق. وخلال هذا الحديث كان كاتب حضرته صلى الله عليه وسلم سيدنا علي قد كتب الميثاق على عبارة محمد رسول الله، فأمره صلى الله عليه وسلم أن يمحو كلمات محمد رسول الله ويستبدلها بمحمد بن عبد الله. لكن لما كانت ساعات الحماس قال سيدنا علي بدافع الغيرة الدينية: يا رسول الله، أما أنا فلن أشطب كلمات رسول الله من اسمك. فلما لاحظ حضرته صلى الله عليه وسلم حماسه ذلك قال له: إذا كنت غير جاهز لشطب ذلك فأعطني القلم لأشطبها أنا. ثم أمسك ورقة الميثاق أو ما كتب عليه وسأل علي عن موضع تلك الكلمات، فشطب بيده كلمتي رسول الله وأملى مكانهما ابن عبد الله. لقد كتب سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه هذا الحدث في كتابه كالتالي: بعد ذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يكتب: المعاهدة هي أن أهل مكة لن يمنعونا من الطواف بالبيت. فقال سهيل على الفور: والله لن يكون ذلك هذا العام أبدا، وإلا لحقنا العار بين العرب، ويمكنكم أن تأتوا وتطوفوا في العام القادم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حسنا، اكتب ذلك. ثم أملى سهيل شرطا أنه لن يسمح لأحد من أهل مكة بالالتحاق بالمسلمين حتى لو كان مسلما، وإذا ذهب إليهم فسوف يردونه. فصرخ الصحابة قائلين: سبحان الله، كيف يمكن أن يأتينا شخص مسلما فنرده؟ وبينما الناس على ذلك إذ أبو جندل بن سهيل يرسف في قيوده قد خرج من أسفل مكة حتى رمى بنفسه بين أظهر المسلمين. وكان ابن سهيل الذي كان يملي الميثاق وكان قد أسلم، وأبوه قد أوثقه في الحديد وسجنه، فخرج من السجن واجتنب الطريق وركب الجبال حتى أتى الحديبية. فقام المسلمون يرحبون به ويهنئونه. فلما رآه أبوه سهيل قام إليه فضرب وجهه بغصن شوك وأخذ بتلابيبه، ثم قال: يا محمد صلى الله عليه وسلم، هذا أول ما أقاضيك عليه أن ترده. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنا لم نقض الكتاب بعد. قال: فوالله إذن لا أصالحك على شيء أبدا. فقال صلى الله عليه وسلم: أجزه لي، أي شفع له حضرته أن يتركه من أجله صلى الله عليه وسلم. فقال: ما أنا بمجزيه لك. فقال صلى الله عليه وسلم: بلى فافعل. قال: ما أنا بفاعل بأي شكل كان. فقال صاحباه مكرز بن حفص وحويطب بن عبد العزى: قد أجزناه لك. فأخذاه فأدخلاه فسطاطا فأجازاه، لكن أباه سهيل رفض. فقال أبو جندل: يا معاشر المسلمين، أأرد إلى المشركين وقد جئت مسلما؟ ألا ترون ما قد لقيت؟ فقد عذبت عذابا شديدا. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم صوته وقال: يا أبا جندل، اصبر وارجو الثواب.
فإن الله جاعل لك ولمن معك من المستضعفين فرجا ومخرجا. إنا قد عقدنا مع القوم صلحا وأعطيناهم وأعطونا على ذلك عهدا وإنا لا نغدر. بهذه المناسبة نجد ذكر حماس سيدنا عمر رضي الله عنه أيضا، فقد ورد أن تلك الشروط لم تعجب المسلمين وغضبوا، أما سهيل فأبى الصلح على سواها. فلما تم الاتفاق على صيغة الصلح ولم يكتب الميثاق بعد، جاء سيدنا عمر بن الخطاب إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: ألسنا على الحق وهم على الباطل؟ فقال صلى الله عليه وسلم: بلى. فقال عمر: أليس قتلانا في الجنة وقتلاهم في النار؟ قال صلى الله عليه وسلم: بلى. فقال: فعلى ما نعطي الدنية في ديننا ونعقد الصلح بالحديبية ونرجع ولم يحكم الله بيننا وبينهم، أي نرجع دون القتال والحصول على حقنا؟ قال صلى الله عليه وسلم: إني عبد الله ورسوله وهو لن يضيعني وهو ناصري. فقال عمر: ألم تقل لنا إننا سنأتي إلى بيت الله قريبا ونطوف به؟ فقال: بلى. فهل قلت لك إننا سنأتي هذا العام؟ فقال: لا. فقال: إذن ستأتي إلى بيت الله وتطوف به. فلم يصبر عمر رضي الله عنه وانطلق إلى أبي بكر رضي الله عنه غاضبا وقال له: يا أبا بكر، أليس رسول الله على حق؟ فقال: بلى. فقال: ألسنا على الحق وهم على الباطل؟ أوليس قتلانا في الجنة وقتلاهم في النار؟ فقال سيدنا أبو بكر رضي الله عنه: بلى. فقال سيدنا عمر: فعلى ما نعطي الدنية في ديننا؟ ولماذا نرجع ولم يحكم الله بيننا وبينهم؟ قال سيدنا أبو بكر: إنه رسول الله ولا يعصى ربه، وإن الله ناصره، فاستمسك بغرزه وطاعته حتى تموت، فوالله إنه لعلى الحق. وفي لفظ: فإنه رسول الله. فقال سيدنا عمر: وأنا أشهد أن محمدا رسول الله. ثم قال: أوليس كان صلى الله عليه وسلم يحدثنا أننا سنأتي البيت ونطوف به؟ قال سيدنا أبو بكر: بلى، ولكن هل أخبرك أنك تأتيه العام؟ قال عمر: لا. قال أبو بكر: فإنك آتيه ومطوف به. على كل حال شقت هذه الشروط على سيدنا عمر جدا. وورد في البخاري أن سيدنا عمر قال: والله ما شككت منذ أسلمت إلا يومئذ، أي يوم الحديبية. وظللت أناقش رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي لم أناقش النبي صلى الله عليه وسلم هكذا من قبل، ولكني ناقشته يومها. فقال لي أبو عبيدة بن الجراح رضي الله عنه: ألا تسمع يا ابن الخطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما يقول؟ عليك أن تتعوذ بالله من الشيطان وتتهم رأيك. قال عمر رضي الله عنه: فجعلت أتعوذ بالله من الشيطان، فما أصابني شيء قط مثل ذلك اليوم، وعملت بذلك أعمالا لتكفر عني التوقف في الامتثال لأمر النبي صلى الله عليه وسلم فورا، أي فما زلت أتصدق وأصوم وأعتق العبيد بسبب ما بدر مني أمام رسول الله صلى الله عليه وسلم من نقاش وكلام يوم الحديبية، حتى رجوت أن يكون خيرا، أي حتى شعرت أن الله سيغفر لي زلتي الآن. لقد ذكر حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه هذه الواقعة كالتالي: ذات مرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لصحابته: لقد أعطيتكم أوامر كثيرة، ورأيت أحيانا روح الاحتجاج حتى في أكثركم إخلاصا،
ولكني لم أرى ذلك في أبي بكر قط، أي أن الرسول صلى الله عليه وسلم يشيد بأبي بكر رضي الله عنه بأنه لم يرفض قولي قط، أعجبه أم لم يعجبه. يقول حضرة المصلح الموعود: وفي صلح الحديبية حتى إنسان مثل عمر رضي الله عنه صار قلقا، وذهب وفي هذه الحالة إلى أبي بكر رضي الله عنه وقال: ألم يعدنا الله بأننا سنؤدي العمرة؟ قال: نعم، كان هذا وعد الله. قال: ألم يعدنا الله بأنه سيؤيدنا وينصرنا؟ قال سيدنا أبو بكر: نعم. قال سيدنا عمر: فهل اعتمرنا؟ قال أبو بكر: يا عمر، متى قال الله إننا نعتمر هذا العام؟ قال سيدنا عمر: فهل كتب لنا الفتح والنصر؟ قال أبو بكر: الله ورسوله أعلم بمعنى الفتح والنصر منا. ولكن عمر لم يطمئن بهذا الجواب، وذهب في حالة قلقه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، ألم يعدنا الله بأننا سندخل مكة ونطوف؟ قال: نعم. قال عمر: ألسنا جماعة الله؟ ألم يعدنا الله بالفتح والنصر؟ فقال صلى الله عليه وسلم: نعم، كان. قال عمر: يا رسول الله، فهل قمنا بالعمرة؟ فقال: متى قال الله إننا سنؤدي العمرة هذا العام؟ إنما ظننت أنا أننا سنعتمر هذا العام، ولكن الله لم يحدد لذلك وقتا. فقال عمر: فأين وعد الفتح والنصر إذن؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن نصر الله آت حتما، وإن وعده سيتحقق لا محالة. وهذا يعني أن ما رد به أبو بكر رضي الله عنه على عمر هو نفسه كان جواب الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم لعمر رضي الله عنه. هذا ما تقول الروايات بشأن ذهاب سيدنا عمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم وإلى سيدنا أبي بكر وتعبيره عن مشاعره. وقد اختلفت هذه الروايات فيما إذا ذهب سيدنا عمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم أولا أم إلى سيدنا أبي بكر، إلا أن هذا الاختلاف لا يقدح في كون هذا الحادث حقا. وقد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد في سيرة خاتم النبيين بصدد تحرير معاهدة الصلح ما يلي: على أي حال، وبعد أخذ ورد طويلا تم إبرام المعاهدة، وتنازل النبي صلى الله عليه وسلم عن موقفه في كل أمر تقريبا، وقبل مطالب قريش، وأوفى بعهده بكل إخلاص تحت المشيئة الإلهية بأنه يقبل أي مطلب يأتي من قريش تعظيما لبيت الله الحرام وحفاظا على حرمة الحرام في كل الأحوال. وكانت شروط المعاهدة كما يلي: أولا، أن يعود النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه هذا العام. ثانيا، يمكنهم القدوم إلى مكة لأداء العمرة في العام القادم، ولكن لا يحملون سلاحا إلا السيوف في أغمادها، ولا يمكثون في مكة أكثر من 3 أيام. ثالثا، إذا جاء رجل من أهل مكة إلى المدينة وإن كان مسلما فلا يؤويه النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، بل يرده إليهم. وكلمات صحيح البخاري هي: لا يأتيك منا رجل وإن كان على دينك إلا رددته إلينا، أي إن جاءك أحد من رجالنا فعليك أن ترده إلينا. أما إذا ترك مسلم المدينة وجاء إلى مكة فلا يرد، أي أن الكفار أصروا على شرطهم بأنه إذا أسلم أحد من مكة وذهب إلى المدينة فسوف يرجع، ولكن إذا جاء مسلم إلى مكة فلن يردوه إلى المسلمين. وفي رواية أنه إذا جاء أحد من أهل مكة إلى المدينة بدون إذن وليه فيجب رده. رابعا، من قبائل العرب من أراد أن يكون حليفا للمسلمين فله ذلك، ومن أراد أن يكون حليفا لأهل مكة فله ذلك. وكان الشرط الخامس أن تكون هذه المعاهدة سارية المفعول لمدة 10 سنوات، وخلال هذه المدة يتوقف القتال بين قريش والمسلمين. ورد تفصيل الشهود لهذه الاتفاقية كالتالي:
تمت كتابة نسختين من هذه المعاهدة، وقام العديد من الشخصيات المحترمة من الطرفين بالتوقيع عليها كشهود. كان الموقعون من جانب المسلمين حضرة أبي بكر، حضرة عمر، وحضرة عثمان الذي كان قد عاد من مكة في ذلك الوقت، عبد الرحمن بن عوف، سعد بن أبي وقاص، وأبو عبيدة. بعد إتمام المعاهدة عاد سهيل بن عمرو بنسخة من المعاهدة إلى مكة، وبقيت النسخة الأخرى مع النبي صلى الله عليه وسلم. ورد ذكر اضطراب الصحابة أيضا كما مر سابقا أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما انتهى من كتابة هذه المعاهدة قال لأصحابه: قوموا وانحروا إبلكم ثم احلقوا رؤوسكم، فلم يقم أحد منهم حتى قال صلى الله عليه وسلم هذا الكلام 3 مرات. سجل حضرة ميرزا بشير أحمد هذا الحادث كالتالي: بعد أن غادر سهيل طلب النبي صلى الله عليه وسلم من أصحابه أن يقوموا وينحروا ثم يحلقوا أو يقصروا رؤوسهم ويستعدوا لرحلة العودة إلى المدينة، لأنه يحلق الرأس بعد الذبح في العمرة. لكن الصحابة كانوا في حالة صدمة شديدة بسبب هذه المعاهدة المهينة ظاهريا، ومع ذلك عندما كانوا يفكرون في أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء بهم بناء على رؤيا وأن الله تعالى قد أراه طواف بيت الله في المنام، أصبحت معنوياتهم منهارة وكانوا جالسين كالأموات بلا حراك. كان لديهم إيمان كامل برسول الله صلى الله عليه وسلم وثقة تامة بوعوده، لكن بسبب مقتضيات البشرية كانت قلوبهم مثقلة بالحزن على هذه الهزيمة الظاهرية. كانت هذه ردة فعل فورية، لذا عندما طلب منهم النبي صلى الله عليه وسلم نحر الضحايا والعودة من هناك، بغض النظر دخلوا مكة أم لم يدخلوا وطافوا حول الكعبة أم لا، لم يتحرك أي صحابي. ظلوا جالسين مكانهم مع القرابين التي أتوا بها معهم، ليس لأنهم عصاة الرسول صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله، فلم تمر على وجه الأرض جماعة أكثر طاعة من الصحابة، فلم يكن عدم تنفيذهم الأمر بسبب التمرد والعصيان، بل كان الحزن الشديد والشعور بالذل قد شل حركتهم حتى صاروا كأنهم لا يسمعون ولا يرون بالرغم من السماع والرؤية. كرر النبي صلى الله عليه وسلم طلبه مرة ثانية وثالثة، لكن لم يتحرك أحد، فشعر النبي صلى الله عليه وسلم بالصدمة لعدم تنفيذهم أمره، فدخل خيمته صامتا. كانت زوجته أم سلمة وهي امرأة حكيمة تراقب المشهد، رأت زوجها داخلا حزينا، فعلمت منه تفاصيل قلقه وحزنه، وقالت بلطف وحب: يا رسول الله، لا تحزن، أصحابك بفضل الله ليسوا عصاة، لكن شروط الصلح جعلتهم مجانين من الحزن. أرى ألا تقول لهم شيئا وتخرج بصمت وتضحي بقربانك وتحلق رأسك، فسوف يتبعك أصحابك تلقائيا. استحسن النبي صلى الله عليه وسلم اقتراحها وخرج وذبح هديه وحلق رأسه بصمت. عندما رأى الصحابة ذلك انفضوا كشخص نائم يستيقظ فجأة، وبدأوا بذبح هداياهم وحلق رؤوس بعضهم البعض بحماس شديد. كان الحزن قد أرهقهم لدرجة أن الراوي يقول
إنه كان يخشى أن يقتل بعضهم بعضا أثناء حلق الشعر. باختصار، هكذا نفعت نصيحة أم سلمة، وحيث لم تؤثر فيهم كلمات النبي صلى الله عليه وسلم مؤقتا، نجح فعله في إيقاظ النائمين. اور دیوانہ وار اپنے جانوروں کو ذبح کرنا شروع کر دیا اور ایک دوسرے کے سر کے بال موڑنے لگے، مگر غم نے اس قدر بے چین کر رکھا تھا کہ راوی بیان کرتا ہے کہ اس وقت ایسا عالم تھا کہ ڈر تھا کہ مسلمان کہیں ایک دوسرے کے بال موڑتے وكذلك ورد في سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم: حضرت ام سلمہ کی تجویز فنحر رسول الله صلى الله عليه وسلم بدنه في الحديبية، کے الفاظ وشرد جمل أبي جهل من الهدي وهو يرعى، وكان من مال الغنيمة في معركة بدر، وقد قلد وأشعر والا سید خاتم النبیین کا أنه للهدي، وكان شرد وفي الأخير قوبض عليه، ونحره النبي صلى الله عليه وسلم عن 7. وعن جابر قال: نحر رسول الله صلى الله عليه وسلم 70 بدن عام الحديبية، البدن عن 7، وكنا يومئذ 1400، ومن لم يضحي أكثر ممن ضحى، لأنهم كانوا غير قادرين على التضحية، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقيم في الحل ويصلي في الحرم. جابر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ وبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم من هديه ب20 بدنة مع رجل من بني أسلم لتنحر عنه صلى الله عليه وسلم عند المروة. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذبح القرابين، ذهب إلى خيمته واستدعى خراش بن أمية ليحلق رأسه، ووضع شعره في جانب فوق شجرة خضراء شائكة، فبدأ الناس في التقاط الشعر من فوق الشجرة وتوزيعه فيما بينهم. أخذت أم عمار بعضا من شعره صلى الله عليه وسلم، فكانت تضعه في الماء للمرضى وتسقيهم للعلاج، وقيل إن بعض المرضى كانوا يشفون لوجود البركة فيها. بالوں کو ایک جانب میں سبز خاردار درخت کے اوپر ڈال دیا، لوگ درخت کے اوپر سے بال اٹھانے لگے، بدأ بعض الصحابة في حلق رؤوس بعضهم بعضا، فحلق بعض رؤوسهم وقص بعضهم شعره، وكان من بينهم عثمان وأبو بكر وقتادة رضي الله عنهم. أخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه من الخيمة وهو يقول: رحم الله الحالقين. قيل له: يا رسول الله، والمقصرين، أي الذين قصروا الشعر؟ فقال 3 مرات: رحم الله الحالقين. وفي المرة الرابعة قال: ورحم الله المقصرين. خیمہ سے نے اپنا سر خیمہ سے باہر نکالا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ سر منڈوانے والوں پر رحم کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ یا رسول اللہ، اور قصر کروانے والے وقد روي أنه أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحديبية 19 يوما، ويقال 20 ليلة، ذكره محمد بن عمر وابن سعد. بال کتروانے والوں پر بھی رحم کرے۔ بين ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه هذا الحديث كالتالي: بعد الانتهاء من القربان، أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالعودة إلى المدينة. كان قد مكث في الحديبية 20 يوما إلا قليلا. عندما وصل في رحلة العودة قرب عسفان في كراع الغميم، وكان وقت الليل، جمع الصحابة وأعلن لهم قائلا: لقد أنزلت علي الليلة سورة هي أحب إلي من الدنيا وما فيها، وهي: حدیبیہ میں آئے کچھ کم 20 یوم ہو چکے تھے جب آپ واپس إنا فتحنا لك فتحا مبينا قراء الغمیم ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، ويتم نعمته عليك، ويهديك صراطا مستقيما، سب چیزوں سے زیادہ محبوب ہے، اور وہ یہ ہے وينصرك الله نصرا عزيزا. لك فتح مبین لیغفر لك هي الآيات من 2 إلى 4 من سورة الفتح، ثم الآية 28 التي تقول: علیک ویہدیک صراط
صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. أي قد منحنا لك يا رسول الله فتحا عظيما لنبدأ عصرا تغطى فيه جميع نقاط ضعفك السابقة واللاحقة بستار المغفرة، ولنتم نعمتنا عليك ولنفتح لك أبواب النجاح على مصراعيها، وسينصرك الله تعالى نصرا عظيما. الحق أن الله حقق رؤيا رسوله التي أراها، فأنتم ستدخلون المسجد الحرام بسلام حتما بإذن الله، وستقدمون القرابين في سبيل الله، وستحلقون رؤوسكم أو تقصرون شعركم ولن تخافوا. أي لو دخلتم مكة هذا العام لما كان الدخول آمنا، بل كان دخولا حربيا مليئا بإراقة الدماء، لكن الله أراه في المنام دخولا آمنا. لذلك هيأ الله السلام هذا العام نتيجة للمعاهدة، وقريبا ستدخلون المسجد الحرام بسلام كما أراه الله في المنام. وهكذا كان. عندما سمع الصحابة هذه الآيات وكانت في قلوب بعضهم مرارة صلح الحديبية باقية، فتعجبوا كيف يهنئنا الله بالفتح ونحن عائدون منهزمين ظاهريا، حتى قال بعض الصحابة متسرعين: هل هذا فتح وقد حرمنا من طواف بيت الله؟ ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم هذا أظهر استياء شديدا، وقال في خطبة قصيرة وبحماس: هذا اعتراض سخيف، لأنه إذا تعمقنا في الأمر جيدا فإن صلح الحديبية هو فتح عظيم لنا في الحقيقة. وقال: إن قريشا الذين نزلوا في ساحة المعركة ضدنا تركوا الحرب وعقدوا معاهدة السلام، ووعدوا بفتح أبواب مكة لنا العام القادم، وها نحن نعود بأمان وسلام بعيدين عن فتن أهل مكة، وهذا فتح عظيم حقا. هل نسيتم كيف هاجمتكم في غزوة أحد والأحزاب، وكيف ضاقت بكم الأرض رغم رحابتها، وكيف جحظت أعينكم وكادت قلوبكم تبلغ الحلقوم، والآن تعقد معكم قريش أنفسهم معاهدة أمن وسلام. قال الصحابة: يا رسول الله، فهمنا، الحق أننا لا نرى ما تراه أنت، لكننا أدركنا الآن أن هذا الميثاق فتح عظيم لنا. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: لقد وصف الله تعالى حادث الحديبية بالفتح المبين، وقال: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. لكن ذلك الفتح أيضا كان خفيا على غالبية الصحابة رضي الله عنهم، بل قد تسبب في ارتداد بعض المنافقين، لكنه كان فتحا مبينا في الحقيقة، وإن كانت مقدماته نظرية وعميقة. يقول العلامة البلاذري رحمه الله: قال العلماء: والمصلحة المترتبة على إتمام هذا الصلح ما ظهر من ثمراته الباهرة والفوائد الظاهرة التي كانت عاقبتها فتح مكة وإسلام أهلها كلهم ودخول الناس في دين الله أفواجا، وذلك أنهم قبل الصلح لم يكونوا يختلطون ولا يتظاهر عندهم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم كما هو، ولا يخلون بمن يعلمهم بها مفصلة. فلما حصل صلح الحديبية اختلطوا بالمسلمين وجاءوا إلى المدينة، وذهب المسلمون إلى مكة وخلوا بأهلها وأصدقائهم وغيرهم ممن يستنصحونهم، وسمعوا منهم أقوال النبي صلى الله عليه وسلم مفصلة بجزئياتها ومعجزاته الظاهرة وأعلام نبوته المتظاهرة وحسن سيرته وجميل طريقته،
وعاينوا بأنفسهم كثيرا من ذلك، فمالت نفوسهم إلى الإيمان حتى بدر خلق منهم إلى الإسلام قبل فتح مكة، فأسلموا بين صلح الحديبية وفتح مكة، وازداد الآخرون ميلا إلى الإسلام. فلما كان يوم الفتح أسلموا كلهم، لما كان تمهد لهم من الميل. وكانت العرب في البوادي ينتظرون بإسلامهم إسلام قريش، فلما أسلمت قريش أسلمت العرب في البوادي. يقول المسيح الموعود عليه السلام: حين عقد النبي صلى الله عليه وسلم صلح الحديبية، كان من نتائج صلح الحديبية المباركة أن الناس تسنى لهم لقاءه صلى الله عليه وسلم، فاستمعوا إلى كلام النبي صلى الله عليه وسلم، فأسلم المئات منهم. ففي العصر الذي لم يكونوا قد استمعوا إلى كلام النبي صلى الله عليه وسلم، كان يحول بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم جدار يمنعهم من الاطلاع على حسن النبي صلى الله عليه وسلم وجماله. وكما كان الآخرون يسمونه كذابا والعياذ بالله، قد سماه هؤلاء أيضا كاذبا، وكانوا لبعدهم محرومين من الفيوض والبركات التي جاء بها، لكن عندما زال الحجاب ورأوه من قريب واستمعوا إليه ارتفع ذلك الحجاب، ولم يبقوا محرومين، وانضموا إلى جماعة السعداء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.